والحمد لله الذي كتب على نفسه الرحمة وهو الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الهداية والمعرفة، رسول السلام والإسلام، رسول المحبة والرضا، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا الرسالة وأدوا الأمانة. وقد وصفهم الله تعالى بقوله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. أصحاب المعالي والسماحة والعزة الكرام، يطيب لي أن أخاطب هذه النخبة الكريمة من علماء